السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أهلا بكم في حلقة جديدة من سلسلة تعليم مايكروسوفت أوفيس إكسل. في حلقة النهاردة هنتعلم مع بعض إزاي أظهر أي صورة منتج عندنا بمجرد إن أنا أحرك مؤشر الماوس على اسم المنتج. زي ما انتم شايفين كده، أنا عندي هنا مثلا خلاط، وادي الماوس اهوت. مجرد ان انا اقف على الماوس كده يظهر لي صورة الخلاط. لو جيت هنا على المكنسة يظهر لي صورة المكنسة، وهنا التلاجة، وهنا انبوبة البوتاجاز، وهنا اللابتوب. يبقى اي منتج عندي بمجرد ان انا احرك الماوس عليه كده يظهر لي صورته، وطبعا السعر بيبقى ظاهر في الصف اللي قصاد المنتج بتاعي. طيب ازاي بقى نعمل حاجة زي كده؟ بمجرد ان انا احرك الماوس كده الصورة تظهر. هو ده موضوع حلقتنا النهارده. بس قبل ما نبتدي الشرح بطلب منكم يا ريت تدعموني بلايك للفيديو، واللي بيشوفني لاول مره يعمل اشتراك في القناه. ويلا بينا نبدا الحلقه على طول. طيب انا هنا عندي مجموعه من المنتجات، عايز بمجرد ان انا اقف بالماوس كده على اي منتج صوره المنتج على طول تظهر لي. هنعمل الكلام ده ازاي؟ هاجي هنا مثلا على اول منتج عندي الخلاط، هنقف عليه وهندوس عليه كليك يمين، وهنيجي نختار منها هنا insert comment. هتظهر معانا بالشكل دوت. طيب طبعا بيطلع لي هنا اسم الجهاز بتاعي، هنمسح اسم الجهاز خالص كده، وهاجي هنا على الصندوق اللي ظهر دوت، هنقف على اي جزء منه كده. لاحظوا معايا انا لما بقف عليه الماوس بيتحول ليه زي علامة زائد كده. يعني انا مش هقف جوه البوكس ده نفسه ولا هقف براه، لا انا هقف على الحواف بتاعته كده، وهندوس عليه كليك يمين، وهاجي هنا ادوس فورمات كومنت. هتظهر معايا الشاشه ديت. من الشاشه ديت هاجي اختار منها كده فوق colors and lines. هنا ديت هندوس عليها كده هتفتح معانا الشاشه ديت. هاجي هنا من الكالر هنفتح السهم دوت، وهاجي كده انزل تحت خالص عند فيل افكتس. هنضغط على فيل افكتس هتفتح معايا نافذة تانية. هاجي اختار منها هنا بيكتشر، وبعد كده هنزل تحت كده سيلكت بيكتشر. هتفتح معايا الشاشة ديت. لو انت الصور جاهزة عندك على جهاز الكمبيوتر عندك، فهتختار اول واحدة هنا فروم فايل. مجرد ان انت تفتحها كده وتبتدي تشوف انت شايل الصور فين وتحددها. طيب لو انت مش عندك الصور دي والصور دي مش جاهزة عندك، عايز تجيبها على النت على طول، هتدوس هنا سيلكت بيكتشر، وهتختار تاني واحدة بينج ايمج سيرش. هتيجي تقف هنا وتكتب اسم المنتج اللي انت عايزه. انا مثلا بدور على الخلاط، يبقى هاجي اكتب هنا كده خلاط، وهعمل هنا سيرش كده. هنلاقي حاجة زي العدسة كده، هندوس عليها هيبتدي يجيب لي الصور الخاصة بالخلاطات. هبتدي اختار انا اي صورة طبعا تعجبني. هختار مثلا الصورة الاولانية ديت وهقول insert. هتتحمل على طول زي ما انتم شايفين كده. بعد كده هدوس اوكي، وهاجي ادوس اوكي مرة تانية. الصورة هتظهر معايا زي ما انتم شايفين كده. لو وقفت بره الجدول الصورة بتختفي، وبمجرد ان انا احرك الماوس بس كده اقف على كلمة خلاط بتظهر معايا. وانا هنا بحرك الماوس على الاسم، يعني انا ما بوقفش على الخلية نفسها زي كده، لا ده انا مجرد ان انا بس بحرك الماوس كده بتظهر معايا. طيب نعملها تاني. هنيجي هنا على المكنسة، هنقف على المكنسة وهندوس كليك يمين، وهننزل تحت كده هنختار insert comment، وبعد كده هنيجي نمسح اسم الجهاز هنا. بعد كده هاجي هنا ندوس كليك يمين، هنقف على الحواف بتاعت البوكس اللي هيظهر دوت كده، ندوس عليه كليك يمين، وهنختار منه فورمات كومنت. وبعد كده نيجي هنا على colors and lines، ونيجي على الكالر هنفتح السهم، نختار اخر اختيار عندنا فيل افكتس. بعد كده نختار بيكتشر، بعد كده نختار سيلكت بيكتشر، وابتدي اشوف انا عايز ابحث عن ايه على المكنسة. يبقى اكتب هنا كلمة مكنسة ونبتدي نبحث عنها. هيبتدي يجيب لي شوية صور، هختار منهم الصورة اللي انا عايزها وهندوس insert. بعد كده هدوس اوكي، وهدوس اوكي مرة تانية.
لو جيت بقى كده بالماوس كده ووقفت هنا على الخلاط صورة الخلاط هتظهر، ولو جيت وقفت هنا على المكنسة صورة المكنسة هي اللي هتظهر. طيب لو انا الصورة دي مثلا صغيرة عايز اكبرها شوية، نكبر الصورة ازاي؟ تعال نجرب كده على التلاجة. هنقف كده على التلاجة وهنعمل كليك يمين وهندوس هنا insert comment. هنيجي نمسح كده ايه الاسم اللي هيظهر عندنا، هو طبعا الاسم ده بيبقى اسم الجهاز. طب هنيجي هنا على البوكس اللي ظهر دوت اكبر فيه زي ما انتوا شايفين كده. ممكن نكبر ونخليه عريض شوية زي ما انتوا حابين حجمه يبقى قد ايه، انتوا بتحددوا الحجم بتاعه. طيب هاجي برضو كليك يمين وفورمات كومنت، وهنيجي هنا على الكولرز اند لاينز ونيجي على الكولر، نفتح السهم نختار فيل افكتس، بعد كده نختار بيكتشر وهنيجي هنا سيلكت بيكتشر، وهاجي نكتب اسم المنتج اللي احنا عايزين نستعلم عنه. هنقول هنا تلاجة وهنعمل بحث عليها، هيجيب لي صور التلاجات، بختار الشكل اللي انا عايزه وبعد كده هندوس انسيرت، وبعد كده هدوس اوكي وهندوس اوكي مرة تانية، هتظهر معانا بالشكل دوت. طبعا لو انا عايز اكبر برضو الحجم اكبر من كده هنكبره زي ما احنا عايزين نصغره هنصغره. طيب انا دلوقتي لو جيت بالماوس كده وقفت هنا على الخلاط هيظهر، المكنسة هتظهر، التلاجة هتظهر. طيب لو انا عايز احط تعليق على الصورة مثلا، هنيجي هنا مثلا ايه، هنعمل كليك يمين وهندوس insert comment، وهاجي هنا بدل كلمة تامر ديت هنكتب التعليق اللي احنا عايزينه. هنقول مثلا هنا ايه، هتكتب اي معلومة عن مثلا ايه المنتج اللي انت كاتبه هنا انبوبة بوتاجاز، مش عارف اكتب ايه، اكتب انبوبة بوتاجاز، نبتدي نختار الصورة. هنعمل كليك يمين فورمات كومنت ونيجي هنا على فيل افكتس وهنيجي بيكتشر وهنيجي سيلكت بيكتشر وابتدي ابحث عن الصورة. طبعا لو الصورة جاهزة عندنا هنخش على الاولانية ديت ونختار الصورة على طول، لكن لو الصورة مش متاحة عندنا هنجيبها على طريق النت. هنكتب هنا مثلا ايه بوتاجاز او انبوبة بوتاجاز ونعمل سيرش، هتظهر معانا كده. هندوس هنا على اللي احنا عايزينه وهندوس انسيرت وبعد كده هدوس اوكي واوكي، هتظهر معانا بالشكل دوت، وادي التعليق مكتوب زي ما انتوا شايفين كده. طيب هنيجي برضو على اللابتوب، عايز مثلا احط نوع اللابتوب دوت، ده نوعه ايه، ديل ولا توشيبا ولا اي نوع بالظبط. هنعمل كليك يمين وانسيرت كومنت وهاجي مثلا هنا هنقول مثلا ايه نوع اللابتوب دوت ديل، ونيجي نكبر بقى الشكل بتاعه كده. انا كبرتها خالص اهيت. هنيجي بعد كده كليك يمين فورمات كومنت وبعد كده هنيجي هنا على colors and lines وبعد كده color ونختار في الافكتس ونيجي على البيكتشر ونختار select picture وهاجي هنا هقول له لاب توب. بعد كده هنبحث عن اللابتوب اللي احنا عايزينه ونيجي نختاره مثلا هنا كده وندوس insert وبعد كده هدوس اوكي وهندوس اوكي مرة تانية، هيظهر معانا بالشكل دوت. ممكن نحط بقى اي معلومات احنا عايزينها جوه الصورة نفسها. يبقى احنا كده اتعلمنا مع بعض ازاي نظهر صورة المنتج بمجرد ان انا احرك الماوس على اسم المنتج كده بس. يعني انا حتى ما بقفش على الخلية، لا ده انا بحرك الماوس كده المنتج بيظهر معايا زي ما انتوا شايفين كده اهو. ممكن نعمل الكلام دوت في الموظفين، يعني لو انت عندك شيت موظفين مثلا وفي اسماء الموظفين، ممكن مجرد ان انت تيجي مثلا ايه تقف على اسم الموظف يطلع لك صورته. يعني مثلا لو انا جيت زودت انا واحد هنا كده، زودت خلية كمان كده وقلت هنا مثلا افترضنا ان ده اسم موظف وقلنا ايه احمد حلمي مثلا، عايز اظهر صورة الموظف اللي اسمه احمد حلمي، بقف عليه وندوس كليك يمين وندوس insert comment وهنيجي نمسح كده البيان ده. لو انا عايز احط اي بيانات بقى تاني بظهرها، وباجي بعد كده كليك يمين
فورمات كومنت، وبعد كده باجي على الكلر نختار فيل افكتس ونختار بيكتشر، وبعد كده سيلكت بيكتشر. انا هختار مثلا من على الجهاز عندي، يبقى اختار هنا البراوز، هيفتح لي الجهاز عندي واشوف الصورة انا شايلها فين. انا شايلها مثلا على الديسك توب في فولدر اسمه الصور، وابتدي اختار اسم الموظف، وبعد كده هدوس انسيرت، بعد كده هدوس اوكي. اوكي هيظهر لي اسم الموظف او صورة الموظف زي ما انتم شايفين كده. نفس الموضوع لو جيت بالماوس كده ابتديت احرك الماوس هيظهر لي اسم المنتج او اسم الموظف. هو ده كان موضوع حلقتنا النهارده، حلقة كده سهلة وبسيطة، يا رب تكون عجبتكم. يا ريت ما تنسوش تعملوا لي لايك للفيديو، واللي بيشوفني لأول مرة يعمل اشتراك في القناة، وانتظروني في الحلقة القادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.